عطشان ادور ما بين اشياء القطران، واحاول اشعل شموع لقيتها طفت. اقرا قديم الرسايل وارجع العطرة، واصد واخاف لا يدرون واتلف. صدمني موقفك مني، صدمني كل شيء. قمر يا حسين وش تلقى بهم؟ لا جمال ولا كمال ولا فهم، اشهد ان البيض احسن منهم، البيض كالامهار وانجن. احنا معك في شر ولا في قدح، احنا معك في شر ولا في قدح، معك معك قدام لو في اسدي، معك معك قدام لو في اسدي، شوف جمعنا حولك ومن دونك بدا، شوف جمعنا ما تاخذه. هلا هوب. يعور يعور. صبحية وري شغله. تعال هنا. أخي، هل أدلك على ثلاث إذا فعلتها نلت رضا الناس؟ لا. شرها مو بعلي، على اللي ينصح. لو ضاعت الخوة بتبقى ولد عم، ولو صار مالك قدر للدم تقدير، حقك علي أصون وجهك عن الذم، ونذكروك بشر ذكرتك بخير. أعتذر إن كان في يوم خطيت، والعذر لو كل ما شفتك بكيت. أنا اليوم تعبان ومريض، فلا تخليني أفطر عليك. شوف حبيبي، أنا صايم ومواصل وقاعد من الصبح لأن عندي صيفي، فما عندي شيء أخسره. سامع؟ يا ليت وقتي يوردني على الجمة، واخذ نصيبي من الدنيا ولا عاني، قبل اتهور واجيب النفس ينطم، ولا يجور الزمن. انا شيل غير ماسوره ان شاء الله 100 هذا ما في سكروب ثاني، هذا وجاي عندي يا الكلب، وجاي عندي يا الكلب، سكروب بس هل جاي عندي يا الكلب، انا ما في، وجاي عندي يا كلب، تعال على سلام الرجال يا كلب. يدفع الحساب يعني دفعه الريال ناسي بوك، ايش فيك؟ انا ادفع عنه بس لا تسوي لنا سالفه. مشكلته هذه اللي متى يفلم علينا؟ والله ناسي بوك هالمره صدق. خلاص يبا، انا اللي بدفع مو انت، انت ما راح تدفع ولا فلس. دام ولا فلس يلا ادفع. القصة عن شخص يتكلم، قصة حقيقية صح؟ لا تقاطعني، عن حياته قبل وبعد ما صار. تبي اكمل عنك؟ تبي ابكيك قدامهم؟ خلاص ماني بكمل، قول لهم انت. okay. المهم يا جماعة الفيلم هذا ركزوا معاه شوية. يا طيارة شوية عليك تطير انت في العالي ما. وما تسمع اللي يخدعك، انت معلم. هي معلم معلم. يا كذاب يا كذاب يا كذاب يا يا سعود العلي عذبني ملهوف الحشا وتعبني، وغبني عليه وغبني من غير جميع ارقامه، صده ما عرفت اسبابه واللي ما حسبت حسابه، غير رقمه واتسابه وسنابه مع استقرامه. يا سعود العلي عذبني ملهوف الحشا وتعبني، وغبني عليه وغبني من غير جميع ارقامه، صده ما عرفت اسبابه واللي ما حسبت حسابه، غير رقمه واتسابه وسنابه مع استقرامه، هجره خنجر في كبدي ووجدي عليه ووجدي، وش المستهام.